مرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد. اليوم غادي نطرقوا المكون ديال لا غرامير دائما في الوحدة السادسة الأسبوع الرابع والأخير. عندنا التمرين الأول. J'écris trois phrases en utilisant A. Un complément circonstanciel de lieu. B. Un complément circonstanciel de temps. C. Un complément circonstanciel de manière. في هذا التمرين مطلوب أننا نكتبوا 3 ديال الجمل. الأولى يكون فيها واحد الكومبليمون سيركونستانسيال دو ليو، يعني واحد مكمل مكاني، يعني يكون فيه ظرف المكان. الثانية يكون فيها ظرف الزمان دو طون، يعني مكمل ديال الزمان. والأخيرة يكون فيها كومبليمون سيركونستانسيال دو مانيير، يعني الكيفية. إن هاد الدرس شفناه في الغرامير سابقا. تحاولوا تعطيو 3 ديال لي فراز. غادي نعطيكم أمثلة ولكن شفويا فقط باش نتوما تحاولوا ديروا الاجتهاد ديالكم. مثلا كومبليمون سيركونستانسيال دو ليو غادي نقولوا Mon père m'attend à la gare. Mon père m'attend à la gare. Donc à la gare c'est un complément circonstanciel de lieu. Ou bien dressez votre tente près de la rivière. Dressez votre tente près de la rivière. Donc on a près de la rivière, c'est un complément circonstanciel de lieu. يعني قرب النهر. B, غادي نقولوا par exemple Hier, j'ai rendu visite à ma grand-mère. Donc hier هنا c'est un complément circonstanciel de temps، يعني ظرف الزمان. Donc الكلمة أو الجملة اللي كتعبر على الزمن في واحد الجملة. Ou bien غادي نقولوا le train arrivera à 17h du soir. À 17h du soir, c'est un complément circonstanciel de temps. يعني ظرف زماني. Puis la dernière phrase غادي يكون فيه واحد complément circonstanciel de manière، يعني ظرف ديال الكيفية. Par exemple غادي نقولوا le professeur parle calmement. Le professeur parle calmement. يعني الأستاذ يتحدث بهدوء. Ou bien cette vieille dame marche lentement. Cette vieille dame marche lentement. يعني هذه السيدة تتمشى ببطء. Donc lentement c'est un complément circonstanciel de manière. L'exercice numéro 2, je complète les phrases suivantes pour exprimer la cause avec car, puisque, parce que. غادي نكملوا الجمل باش نعبروا على السبب. دونك الجملة الأولى عطاونا il va chez le médecin، نستعملو car. دونك غادي نعطيو السبب. puis عندنا puisque عطاونا la phrase elle respecte le code de la route. c'est عطاونا parce que عطاونا la phrase elle est en bonne santé. دونك عطاونا في كل جملة عطاونا النتيجة. دونك حنا خصنا نعبرو على السبب ديال النتيجة اللي عندنا. دونك النتيجة الأولى il va chez le médecin، يعني ذهب إلى الطبيب. شي واحد مشى للطبيب. علاش مشى للطبيب؟ غادي نقولو كار شي حاجة. مثلا غادي نقولو il va chez le médecin car il est malade. car il est malade، يعني مشى للطبيب لأنه مريض. دونك هنا حنا كنزيدو الجملة ديال السبب. ما غاديش نكتب الجملة باش نتوما تحاولوا تلقاو جمل أو لا تعبيرات أخرى، يعني عبروا الطريقة ديالكم على هاد الجملة، ولكن خصنا نستعملو كار حيت عطاونا كار. بي نستعملو بويسكو. دونك عندنا بويسكو قلنا كتكون في البداية ديال الجملة. دونك حنا غادي نبداو بها بويسكو، والنتيجة اللي عندنا il respecte le code de la route، يعني يحترموا قانون السير. هاد النتيجة هاد الجملة غتكون نتيجة لواحد السبب.
maintenant غادي نقولوا puisqu'il a eu un accident il respecte le code de la route. يعني بما أنه دار حادثة فهو يحترم قانون السير، يعني ما احترم قانون السير حتى دار الحادثة. دونك هنا عندنا بويسكو كتسبق قلنا الجملة ديال لاكوز كتكون في البداية، عاد كتجي موراها يعني كنديرو فاصلة كتجي موراها الجملة ديال النتيجة. بوي أخيرا عندنا باسكو. دونك باسكو عندها الدور ديال كار كنلقاوها حتى هي بحال كار كنلقاوها في وسط الكلام، ما كنلقاوهاش في البداية ديال الجملة. دونك هنا عندنا إلي أون بون سونتي. إلي أون بون سونتي هي في صحة جيدة لأنها باسكو باغ إكزومبل باسكيل براتيك دو سبور، لأنها تمارس الرياضة. L'exercice numéro 3. J'écris une phrase pour exprimer la négation avec ne pas, ne jamais, ne plus. Donc غادي نكتب واحد الجملة نعبرو فيها على النفي. La négation هي النفي. دونك في لا بروميير فراز نستعملو نو با، في الثانية نو جامي، في الثالثة نو بلو. باغ اكزومبل غادي نقولو ne traverse pas la chaussée n'importe où. Ne traverse pas la chaussée n'importe où يعني لا تقطع الطريق من أي مكان، يعني خصنا نحترمو المكان ديال عبور ديال الطريق. دو باغ اكزومبل غادي نقولو ne mange jamais une malbouffe. Ne mange jamais une malbouffe يعني لا تأكل أبدا وجبة خفيفة. Par exemple, c'est je ne joue plus au football يعني لم أعد ألعب الكرة. إذن كانت هذه بعض الأمثلة اللي ممكن تستعنوا بها. يمكن نقول لكم تستعنوا بها يعني نتوما قلبوا على جمل أخرى يعني الاجتهاد ديالكم الشخصي. إن كان هذا كل شيء بالنسبة لهذا الفيديو. شكرا على المتابعة وحسن الإنصات. إلى فيديو قادم إن شاء الله.